ازيكم عاملين ايه؟ هنتكلم النهاردة عن توقعات 15 ديسمبر. الشمس في برج القوس الناري، والقمر في برج الجدي الترابي، ليدعم اليوم الأبراج الترابية والأبراج المائية ما عدا برجه المعاكس اللي هو برج السرطان، وبيتعب صحيا برج الأسد وبرج الدلو. بالنسبة لبرج الحمل، يومك متوتر يا حمل، يكون في شغلك أكتر التوتر ده، لأن القمر في برج الجدي بيتك المهني المتوتر. ممكن بعضكم يكون عنده مقابلة أو لقاء مصيري أو بداية ما موتراه اليوم، وللبعض منكم في مدير أو زملاء ليه لفتوا نظره بتقصير ما قام بيه أو انكشف عنه. يعني بالمجمل القمر النهاردة بيسلط الضوء على نقاط ضعفك في عملك أو أي تقصير فيه. عموما في تغيرات كتيرة تحصل لصالحك الفترة دي. انت اساسا داخل على سنة متغيرة ماليا وعمليا، يعني في بدايات عندك عملية جيدة وماليا. ما تخافش، لأن التغيرات هتصب في صالحك في الاخر. بمعنى ان اغلبكم هيغير عمله، او الناس اللي عملها متوتر بمعنى ادق هتغير عملها الفترة الجاية فجأة، وبرضه هتصب في صالحك في الاخر بإذن الله. أما عاطفيا، وضعك متوتر اليوم، قلقان من شيء ما بداخلك تجاه شريكك. بالمجمل الحمل بيستعد عنده الفترة دي أخذ قرارات مصيرية في علاقته، لكن عموما النهاردة الزهرة دخلت لبرج القوس، يعني هادى عليك عاطفيا. عشان كده كنت بقول لكم أجلوا أي قرار عاطفي لبعد 15، يعني الأمور هتبدأ في الهدوء دلوقتي. ده تأثير الخسوف برضو عليك بتاع امبارح. تمام، يعني أي قرار ابتدي فكر فيه كويس بدءا من اليوم. تمام. أما يا برج الثور، يومك جيد يا طور، عندك علاقات بتساعدك بعملك، أغراب عنك اللي بيدعموك، وللبعض في شيء جديد عنده حصل لصالحه فجأة في شغله. ممكن يكون في شيء مالي جايلك لسد دين ما عليك، أو رجوع مستحقات لك، أو بتجهز لشراء شيء جديد الفترة دي. في أشخاص هتساعدك وهتدعمك مكنتش متخيل منهم المساعدة. أما عاطفيا، وضعك هادي بالمجمل اليوم، لأن القمر في الجدي بيتك التاسع بيت حظك العام، يعني عندك وقت إنك تفكر في مشاكلك وتحلها بطريقة منطقية وبحل يرضي جميع الأطراف. والبعض منكم بيسايس شريكه أينما ذهب اتجاهه، حتى لو معاك أو بعيد عنك، عشان تفهم الأمور اللي بتحصل بهدوء من غير شوشرة، أو بتراقبه من بعيد بمعنى أدق. وللبعض بيتراجع ومتردد عن محادثة الشريك يهمه أمره لكنك منفصل عنه. أما برج الجوزاء، يومك مالي يا جوزاء، فيه يا دفع يا قبض بعد ما مروا عليك يومين أصعب من بعض. عمليا وضعك جيد، وابتديت تنجز الأعمال الضرورية عندك الفترة دي، وبدأتوا خلاص ترتبوا أولوياتكم عشان تنجزوا أي تراكمات وراكم. وللبعض بيبدأ عمل جديد اتعرض عليه الفترة دي وانت وافقت وبدأت فيه بالفعل. أما عاطفيا، وضعك مازال معلق مع شريكك لليوم، للبعض منتظر رد فعل من شريكه تجاه أمر ما معلق بينهم، وللبعض بيفكر في علاقة قديمة له، قلقان من الرجوع فيها عشان ما يحصلش نفس المشاكل اللي حصلت لكنها مسيطرة على تفكيرك اليوم. وللبعض بيحسم أمره مع علاقة متوترة عنده خلاص ومنتظر يوم التنفيذ. غالبا اللي بيحسموا علاقاتهم الفترة دي الأبراج المرتبطة ببرج الجدي الحمل السرطان الميزان، هم دول أغلب العلاقات المتوترة الفترة دي مع برج الجوزاء، وغالبا في حسم هيحصل، أو حاطط شروط معينة وواخد قرارك لو ما تنفذتش خلاص هتحسب. أما يا برج السرطان، يومك متوتر يا سرطان، لأن القمر بيعكسك ببرجك المعاكس في الجدي. عمليا في بعضكم متوتر اليوم مع زملائه بسبب تقصير ما أو مشكلة ما ظهرت فجأة. ممكن بتحاول تطلع من ضغط ما عليك بكل قوتك، سواء الضغط ده من الرئيس أو من مكان شغل ضاغط عليك نفسك، أو مكان شغل مش مكانك انت أصلا ومتوليه لفترة معينة. عموما وضعك هيهدى بعد يومين إن شاء الله، فسايس اليوم وغدا. أما عاطفيا، وضعك مكركب مع شريكك، في للبعض مشكلة ما مع شريكه بسبب المال أو بسبب أمور مالية أو عقود، أو في شيء مشترك بينكم. وللبعض في تدخلات من الأهل أو من العيلة في علاقتك ومزودة المشاكل بينكم. وللبعض في انتقال وحامل همه جدا، سايس ليومين يا سرطان لحد ما القمر يطلع من برجك المعاكس. أما برج الأسد، يومك صحي ومرهق عليك يا أسد. عمليا في تراكمات عليك مش قادر تنجزها اليوم أو أجلتها أكتر من مرة، أو لسبب صحي
حاول ترتب أولوياتك واختار الضروري منه فقط عشان ما تضغطش على نفسك صحيا، وعشان محدش يلومك من رؤسائك. وللبعض بيفكر بتغيير ما بعمله ليرضي شريكه، أو هتغير مواعيدك في شيء ما. الكلام ده يخص أكتر النساء، هيحاولوا يغيروا شيء ما بعملهم عامل لها مشاكل مع شريكها. يعني متفهم وضعك دلوقتي، أو عارف فين بداية مشكلتك بتحاول تحله. أما عاطفيا وضعك هادي اليوم. للبعض حسم علاقة قديمة له برغم حبه فيها، لكنه اقتنع خلاص إنها مش تخدمه الفترة الجاية، وارتاح خلاص منها، وبدأت فعلا في استقرار نفسي بعدها. وللبعض بيتصالح مع شريك كان مبتعد عنه بقاله فترة. الفترة ديت يعني اتصالحت خلاص معاه بشروط معينة. أساسا الزهرة دخلت برج القوس اللي هو بيتك الرومانسي، هتعمل لك حاجة من التلاتة: يا إما هتصلح علاقة قائمة عندك فيها توتر، أو هتحسم علاقة فيها مشاكل بقالها فترة، أو هتدخلكوا في تعدد علاقات. فاكرين لما قلت لكم الزهرة لما بتدخل برجك، أو برجك المعاكس، أو بيتك الرومانسي، بتعمل التلات حاجات دول؟ عموما من اليوم هيبدأ عندك هدوء رومانسي حتى لو مع شريك جديد. أما يا برج العذراء، يومك جيد يا عذراء، رومانسي عليك. للبعض بيفكر يتصالح مع شريكه مبتعد عنه، وللبعض حسم علاقة كانت بتقرب منه بقالها فترة وسببت له مشاكل كتير، واضطر انه يقطعها عشان يرتاح. وللبعض بيعلن أمر ارتباط رسمي وبيرقي علاقته لمستوى أعلى بدءا من الفترة دي. بس خلي بالك من أي مشاكل فيها، حط لكل شيء شرط، أو رتبها كده مع شريكك كل شيء على نور. أما عمليا وضعك جيد اليوم، ممكن يكون عليك بعض الضغوط من شمس القوس، لكن برضه في نفس الوقت انت مرتاح دلوقتي أكتر من الأول. للبعض منكم رئيسه هو اللي ضغط عليه بطريقة ما، وللبعض بيسد التزامات عليه عائلية ومتعرض لأزمة مالية، وهيلاقي حل مناسب اليوم، أو هتلاقي حد يعمل لك شيء لصالحك ماليا. الوقت بيجري يا برج العذراء، مطلوب منك تحل أمور معلقة عندك الفترة دي، وغالبا هتحل من بعد يوم 22 بإذن الله. أما يا برج الميزان، يومك متوتر يا ميزان. عمليا في وضع مكركب عندك اليوم بدون سبب كبير، وللبعض بيغير شيء ما بعمله في متغيرات قلقاك، لكنها هتصب في صالحك أخيرا بإذن الله قريب جدا. انت والجدي والسرطان والميزان، خصوصا العشرات التالتة منكم، أمورهم مكركبة جدا، لكن السنة الجاية عليكم ماليا، أنا بقولها ماليا حلوة يا جماعة. أما عاطفيا، أمورك العاطفية هتتحسن بإذن الله من اليوم، لأن الزهرة دخلت اليوم لبرج القوس الناري، بيدعمك بطريقة ما بعلاقات هتساعدك، أو في علاقات جديدة تبدأ الفترة ديت معاك، ممكن تلاقي فيها شريكك المناسب. الكلام ده يناسب أكتر العزاب، صح كده؟ مش هقول بقى متزوجين عشان التعليقات ما تجيليش بنفس الطريقة. او لو في حد فيكم كان بيقول لي حاولي تميزي المتزوجين عن العزاب، انا ما اقدرش اميز ده يا جماعه عن ده، عشان في طبعا بعض المتزوجين بيخشوا في تعدد علاقات. افرض قلت المتزوجين، يبقى الناس هتطلع تقول لي انت بتخربي بيوتنا، فمش هينفع احدد ده عزاب ولا لا. انا بحدد ان ايه اللي يحصل معاك الفتره دي، او تاثير الكواكب عليكم ايه وحركتها. عموما انتوا الفترة دي هاديين نفسيا مع شريككم العاطفي، يمكن اليوم بس اللي فيه توتر، وغدا علشان القمر في بيتك العائلي المتوتر، لكنك من جواك بتجهز لزيارة أو خروجة مع شريكك عشان تغيروا جو الفترة دي، أو لقاء للبعض اللي هم مش متزوجين بقى، بتدور على لقاء مع شريكك عشان تهدي الوضع بينكم، وعمال ترتب له وقلقان من رفضه. وفي طبعا فئة منكم داخلين مشكلة ما مع عائلتهم بسبب ارتباط ما عايز يتممه عنده، وفعلا هيوافقوا بس مش اليوم ولا غدا. أما يا برج العقرب، يومك جيد يا عقرب. عمليا في تواصل جيد مع الجميع، مع زملائك ورؤسائك، وفي سلاسة في سهولة أعمالك. عندك أخبار طمنتك تجاه أمر ما معلق عندك، وللبعض كان بيبحث عن شغل وجاله رد من جهة معينة أو مؤسسة موافقة عليه، أو في حد توسط لك لعمل ما الفترة دي. حافظ على عملك وهتنجح بإذن الله. السنة الجاية عليك إن شاء الله مالية مهمة جدا. أما عاطفيا، وضعك متوتر مع شريكك، ولكن اليوم هادئ نسبيا، يمكن موقف التواصل عشان توقف المشاكل. وللبعض في حد بيلف حواليه عايز يرتبط بيه، وانت مش عايزه أساسا، انت عايز حد تاني بعيد عنك تماما، وهو ده اللي قلقك. أما يا برج القوس، يومك مالي يا قوس، فيه يا دفع يا قبض. عمليا وضعك جيد اليوم، في تعاملات ورقية أو احتكاك بهيئات رسمية أو حكومية، وللبعض أمور قضايا بيحاول ينجز فيها.
ممكن تخص ميراث كمان أو أموال مشتركة أو شيء يخص عقود. وللبعض في فكرة بتدور براسه الفترة ديت عن عمل جديد، وفعلا هتبدأ بيه. يمكن هو قلقان عشان غير اتجاهك، لكنك هتنجح فيه يا قوس. انت من الأبراج العالية ماليا في 2021 بإذن الله. أما عاطفيا، وضعك هيبدأ اليوم بالهدوء، لأن الزهرة دخلت لبرجك اليوم. يعني هتبدأ في مرحلة سلام نفسي. عشان كده كنت بقول لكم، أو كل الأبراج النارية عموما والهوائية، ما تاخدوش أي قرار غير بعد 15 12، بعيد عن برج الجوزاء اللي هو المعاكس لك، اللي هيبقى عنده مشاكل بدخول الزهرة في برجك، هتقلب عليه القديم والجديد. ما علينا. يعني من الفترة ديت هيبدأ عندك سلام نفسي وهدوء، وفي تصالح لبعض العلاقات اللي كانت منقطعة مع عائلتهم، الأب والأم والأخوات الفترة دي. وللبعض في حسم علاقة متعبة له نهائيا وابتعاده عنها. يعني في تواصل عندك مع العائلة والأصدقاء القدامى لك كمان الفترة ديت يا قوس. أما يا برج الجدي، يومك جيد يا جدي. القمر في برجك، يعني تقدر تاخد لي اليومين دول إنك تلم كل المشاكل المعلقة عندك تحلها. استغل الدعم اللي تنهي من كل شيء معلق عندك، حتى الأمور العقارية. بس غالبا الأمور العقارية مش هتنتهي غير بعد يوم 22. وفي ناس بتفكر فيكم، خصوصا العشرية التالتة، بعمل جديد. استنى الفترة ديت، استنى لشهر واحد هيكون أفضل، عشان الكواكب هتدعمك ساعتها. وهيتشال بقى عن قلبك زحل والمريخ كمان، والمشتري هيخش بيت ميلك. يعني في أكتر من مكان هيتغير للكواكب، هيدعمك بصورة أو بأخرى. وانتظر إن شاء الله لأول السنة الجديدة، عشان هتكون سنة مالية حلوة لك. أما عاطفيا، وضعك متعلق مع شريكك لسه، أو حاسس بعدم الرضا معاه لأسباب ما، أو لشروط أنت مش مقتنع إنك توافق عليها. هو غالبا الجدي ما بيحبش حد يمشي عليه شروط، لكن المرة دي مضطر إنك تتنازل، علشان في تصرف ما قلب الدنيا بينك وبين شريكك، وغالبا التصرف منك. وعلشان كده بتحاول إنك تتقبل الأمر عشان حياتك تحتفظ بيها. وللبعض منكم محتار بين علاقتين، وداخل على حسم، مضطر بين الاتنين. وللبعض بيتصالح مع شريك قديم له عشان يتمم ارتباط بينهم. وللبعض في نقاشات عقارية تخص سكنه عشان يحس بالاستقرار مرة تانية. أما يا برج الدلو، يومك مرهق يا دلو، مسحوب طاقتك فيه، لأن القمر في بيتك ال 12 في برج الجدي. عمليا عندك بعض الضغوط والتراكمات اليوم في عملك. حاول تختار الضروري منه عشان محدش يلومك، وما تضغطش على صحتك الفترة دي. والبعض منكم عنده أكتر من مشوار بيحاول إنه يخلصهم، ومش عارف تنجزهم إزاي مع بعض. قسم من الضروري للأقل أهمية. وممكن يكون عندك زيارات أو مرور بمصنعك أو بشغلك عموما، ومشتت اليوم، يكون داخل يكون الضغط ده داخل شغلك عموما. أما عاطفيا، وضعك هيهدأ من اليوم تدريجيا، لأن الزهرة دخلت لبرج القوس. يعني في عندك إصلاح لوضع علاقات متوترة عندك. طبعا الكلام ده بعيد عن العلاقات اللي كان فيها خيانات، سواء من الدلو أو شريكه. عموما أنا بتكلم على علاقات كان فيها توتر، مش خيانات يا جماعة، عشان يبقى كلامي واضح. البعض منكم بيحضر مناسبة الفترة دي ويقابل فيها شريك حياته جديد تماما، كان طبعا للعزاب مش للكل. وللبعض بيحسم أوراق تخص طلاق أو انفصال مع شريك من الماضي. أما يا برج الحوت، يومك جيد يا حوت. في عندك علاقات بتدعمك غريبة عنك لحل أزمات قائمة عندك. يعني وضعك العملي هادي اليوم، عشان هتجيلك مساعدة ما ودعم، ممكن من مسؤول، ممكن من زملاء، ممكن حد غريب عنك خالص يحل لك أزمة معينة. وللبعض هيوصل أخبار عن مشكلة ما تخص مقرب منه من الدرجة الأولى، والاخبار دي طمنتك. الله اكبر، الله اكبر، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمدا رسول الله، لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. اما عاطفيا، وضعك متوتر بعض الشيء مع شريكك. الزهره هتدخل لبرج القوس، دخلت فعلا اليوم لبرج القوس، بتوتر علاقاتك بطريقه ما. فبعضكم ما ياخدش اي قرار عاطفي الفتره دي، بل اطلب الدعم واستشير المقربين منك لاصلاح وضعك مع شريكك. عموما اليوم وغدا هادين عليك، لكن بعد كده الوضع هيكون متغير بعض الشيء، لأن بعضكم شريكه بيتصرف بدون استئذان منه في شيء. يعني بيتعامل معاه بسياسة الأمر الواقع، بعمل، بيعمل، بعد كده يبلغك إنه عمل، صح كده. ولفئة معينة منكم رجع يفكر في استرجاع علاقة مقطوعة عنه بقاله فترة، علاقة كان فيها حب لكن مكانش فيها التزام، مع إنك عارف إنك مش هتلتزم فيها يا برج الحوت. يبقى بترجعه ليه؟ قبل ما ترجع شريكك بتاع الماضي او اللي سابك وسبته زمان ده، اتأكد انك هتقدر تلتزم معاه
ولا لأ، أو ترسم علاقتك بيه ولا لأ، لأنك هينطلب منك أول شيء تنفيذ وعودك الأول. وحظ موفق لكل الأبراج اليوم بإذن الله.